اخباركم بان وزير الصحة والحماية الاجتماعية السيد خالد ايت الطالب بتعليمات ملكية سامية كيتوجه لمستشفى الدريوش باقليم الناظور. لكن المفاجاة ملي وصل لمستشفى الدريوش على غفلة كيتفاجأ باختلالات في المنظومة الصحية ديال المستشفى، وكذلك تقصير من طرف الاطر الطبية ديال المستشفى. وهذا الشيء اللي خلى وزير الصحة خالد ايت الطالب يوبخ جميع الاطر ديال المستشفى الدريوش وما راضيش على الوضعية ديال المستشفى. انا كنهضر على البشر، كاين اللي فيك، كاين اللي كتبقى انت.